حمص باب 7 13/9/2011، دخول جيش الشبيحة حي باب 7 مداهمات، أعمال تخريب، اعتقالات. حاط بشكيل وجاي تقول جاي يلعب. والثاني حاط بشكير زهرة. طلع عم يكتب المحل، عم يسرق وعم يكتبوا على المحلات التجارية. ايه عم يكتب مثل بخاخة بإيده. كمان بكون كاتب انتم بدنا. عم يكتبوا. الله أكبر. يا هيك جيش فلتان يا بلا. على هاي الجهة. شو هذا معينا هنا؟ ها؟ والله مبين معك انت على الكاميرا؟ لا.